بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم. هذا من فضل الله على هذه الأمة، أن الله أكرمها بدورة مكثفة في الأعمال الصالحة. رمضان يشمل الأعمال الروحانية مثل الصيام، وكذلك الأعمال البدنية مثل القيام، وكذلك الأعمال القولية مثل القرآن الكريم. فهذه كلها أعمال أجورها مضاعفة. أمة محمد صلى الله عليه وسلم ميزها الله بأن جعل البركة في أعمالها وليس في أعمارها، فلذلك ليلة تعدل 1000 شهر. فهذه كلها بفضل الله جل في علاه. الله يريد بنا اليسر جل في علاه. فكيف أن الواحد يستغل هذا الشهر الكريم في أنه كيف يطور علاقته بالله سبحانه عز وجل. يكون هذا الشهر شهر رمضان، الله يقول: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. كيف يحرص على قراءة القرآن حتى أنه يصير يتمرن ويصير مصاحب للقرآن الكريم. كذلك قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. كيف نطلع من رمضان وصار عندنا قيام ليل، صار عندنا صيام، نصوم الأيام الست، 6 شوال، وكذلك الأيام البيض، وكذلك الاثنين والخميس. يكون عند الواحد الآن حنا صمنا شهر كامل، ما عند الواحد يعني يقول ما أقدر بكرة، لأن عنده ما شاء الله هيأ له. فكذلك الله يتقبل منا ومنكم. يكون عند الواحد قراءة القرآن، يحرص أنه يصير عنده القرآن هذا ملازم له، وكذلك قيام الليل الله يتقبل منا ومنكم. والمطلوب أن الواحد يكون عنده نية التغيير في هذا الشهر الكريم. أسأل الله يتقبل منا ومنكم. هذا والله أعلم وأعلى وأحكم، وصلى الله على نبينا محمد.